رئيس الحفلة الموقر وأساتذتي وإخوتي الكرام، أريد اليوم بهذه المناسبة السارة الميمونة أن أقدم أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع المحدد ولد الهدى فالكائنات ضياء. أيها الإخوات، كان العرب قبل بعثة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم متناهبين ومتهاربين فيما بينهم، وكانوا منقسمين بين القبائل والشعوب يقتتلون على شيء تافه إلى أمر بعيد، يعبدون الأصنام والأوثان، يسجدون لها التي كانوا ينحتونها بأيديهم، ويقدمون التضحيات والقرابين من الإبل والغنم ومما يحبون من أموالهم. أيها الإخوات، بالجملة كانت الأمة العربية في عريقة الأوهام والتقاليد الشرعية، وكذلك كان شأن الذين يسكنون في بلاد أخرى لا صلة لهم بالأديان السماوية وكتب الإلهية التي أنزلها الله سبحانه وتعالى على رسله، وكانت الأديان كلها قد تبدلت وتغيرت وتشكلت بصورة يكاد ألا يعرفها قائدها الأول الثالث، وما كان يسود في ذلك الوقت على جميع طبقات المجتمع إلا الكبر والنفرة والقلاءة والمجون والانهيار الخلقي، وكانت نظم الحكومات متشددة غير مرتبة يفعلون ما يشاءون، لا يميزون بين الحلال والحرام والحق والباطل. ومن هذه الأعمال الأساسية كانوا يواجهون الصيام والأزمات المتنوعة، ويعانون المصائب والمشاكل المختلفة في حياتهم الاجتماعية والفردية. لم يكن فيهم أحد من يصلح أعمالهم الفاسدة. أيها المستمعون الكرام، في ذلك الوقت العسير ثابت تزد حكمة الله ومشيئته وانتقاذهم من الغوائب والضلالة وترشد إلى الهداية والسعادة. ومن أجل ذلك بعث خاتم النبيين وإمام المرسلين محمد بن عبد الله الأمين ليأخذ يد الإنسانية الداهية الحائرة ويمنح العافية والسلامة والهدوء والطمأنينة سكون على رقة في الأمواج العافية من الظلم والعصيان إلى شاطئ الأمر والطاعة والإيمان. ولم يزل رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما بأمر الله الذي أنزل إليه ويدعوهم توحيد الرب ويجادلهم بالتي أحسن من البراهين والحجج، صابر على كل معاناة ومتحملا للمكروه، حتى إذا قالت البينات إبارهم وظهرت الآيات أبصارهم ولم تمتنع القلوب من المعرفة بدون التصديق، ولم تجد العقول سبيلا إلى دفع حقه، فاعتنقوا الإسلام وآمنوا بالله كما هو بصفاته وجميع أحكامه، ودخل الإسلام في نفوسهم وامتزج بلحومهم ودمائهم واستقر في أعماق قلوبهم. هكذا أصبح المتحاربون متحابين وأمسى الأعداء أصدقاء. أيها الحاضرون الكرام، وقد صبرهم الله في القرآن الكريم ومن عليهم بالإسلام فقال: واذكروا نعمة الله عليكم إن كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، إن كنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. أنزل الملة الإسلامية إن أردنا الخروج والتخلص في هذه الزمان من الأزمات المتنوعة ومن الذل والهوان ومن الاستقامة والمهانة والعبودية للإنسان التي أحاطت بنا من كل جانب ومن ضيق الدنيا إلى ساقها. وإن أردنا أن نعيش حياة الهوية الكاملة وحياة العفة والأمانة والعفاف وحياة العز والكرامة والسعادة والنجابة، إذا لا بد لنا أن نرجو إلى الله ونتوب إليه توبة نصوحا ونعتصم بحبل الله المتين ونتمسك بشريعة الغرائب ونعمل علينا بالنواجذ كي تفتح علينا المنافذ من نور الإله وينبثق السلوك الصادق من ضلال العاصف وينقشي سحابة الأزمان وكي يستذل النور البشري تحت شجرة الإسلام البارقة الفيحاء وتنفس إنسانية في ظلها السوداء ويسترجي الأمة وتقتبس النور من شريعة
البيضاء لقد أجاد الشاعر فيما قال ولد الهدى فالقاعدة الضياء ولد الهدى فالقاعدة الضياء فهم الزمان وتبسم وسنا أكتفي بهذا الكلمات وما